السلام عليكم جميعا واسعد الله ايامكم يا شباب. اليوم عندنا سوبربان 2005. راح نشغل الان التكييف. لاحظ كمبرسر معانا شغال بس ما في اي هواء ولا في اي صوت للمروحة، راح يكون موقعها هنا. فحتى لو غيرنا الاتجاه خلينا يجيب من هواء من داخل او برا، نلاحظ انه ما في عندنا اي هواء. فخلينا نشوف كيف نحل المشكلة هذه. اوكي، الان نجي نفحص الفيوزات المسؤولة عن التكييف. في عندنا ثلاثة، في اثنين هنا داخل السيارة وفي واحد هنا عند الماكينة حق المروحة. الاثنين هذولي راح يكونون ال HVAC والهيتر AC. هذا بيكون لونه أخضر 30 أمبير وهذا الأحمر 10 أمبير. موقعهم راح يكون هنا. شايف الأخضر هذا؟ تفحصه وتفحص اللي تحت الأحمر. في حالتي أنا سليمين، فراح نروح على الماكينة. نجي علبة الفيوزات اللي عند الماكينة، نروح على الفيوز هذا حق المروحة اللي هو البلور 40 أمبير. راح يكون موقعه هنا الأخضر هذا، فتشيك عليه إذا كان سليم. خلاص عرفنا الآن أن الفيوزات سليمة. نروح الآن نفحص داخل السيارة. الآن من جهة الراكب راح نفك القطعة هذه البلاستيك. فيها بلوط هنا 7 ملي. عندك واحد هنا، في واحد ثاني هنا. أنا فتحته شوي، راح أكمل الآن أفتحه وننزل هذه كاملة. الآن نجي نفك المروحة هذه بدون بلوط، بس تفرها بالطريقة هذه على كذا. اوكي، تطلع معك. يبقى عندك الفيش او الكونكتر هذا. اوكي، راح نفكه الان، اللي هو هذا اللي تحت. عندنا القطعة الجديدة كاملة، فراح نركبها الآن. راح نركب المروحة الجديدة، بس راح نشبك الكونكتر هذا هنا. اوكي خلاص. الآن بس راح ننظف الغبار هذا. سمي بالرحمن، نشغل السيارة، نقول بسم الله. اوكي، كمبرسر شغال. هذا في عندنا هواء، دفع الهواء جدا ممتاز ما شاء الله تبارك الله. الريزستر عندنا شغال. لاحظ لما نزيد السرعة تزيد تنقص. الأمور الآن الحمد لله كلها تمام. فالشغلة بسيطة جدا، تاخذ منك تقريبا ربع ساعة شغل، وتقدر تسويها في البيت. يعني ما يحتاج تروح ورشة جدا بسيطة. ويعطيكم العافية، ونشوفكم إن شاء الله في فيديوهات ثانية.